عليكم. اضرب باش نهضروا كاملين. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. فطرنا عليكم شويه. اليوم خرجنا واخا ما شاء الله طاحت الشتاء هي كيف ما كتبان راني لابس الجاكيطه، ولكن من بعد ملي كتمشي الشتا وكيصحى الجو كتجي الخرجه زوينه كيف ما كتشوفونا. حنا دابا جينا لواحد البلاصه وهي عندنا الخريطه ديالها باش نعرفو وين نمشيو. دابا حنا غندخلو من هاد الباب، الخريطه باش غندخلو من هاد الباب وغنمشيو. خليه يدوز هاد السيد، دوز هيدوز واحد الوالدين. قاعدين دير الخريطه من اللور، خلينا الخريطه. هاد الخريطه كامله كنوريهم شنو كاين لداخل. لداخل داخل كاينين الحمير، كاين واحد البلاصه دايره بحال القريه، بحال سميتو داك الضد. انا عارفه هو سهل. خريطة حديقة الحيوانات. بديت فين؟ غنمشيو لهنا واش نمشيو حيوان من بعد نبقاو نمشيو. هاد الخوش راه كاينة شنو كدير؟ شنو كدير؟ كتلعب؟
دايرين البنايات، يعني ملي كتدخل شنو كتلقى بنايات مصغره على شنو كاين لداخل. والداخل كتلقى هذا شكل مزارع، يعني كل مالك كل مواطن عنده مزرعه وعاد داير عليها السور. غير هاد الواحه هادي كبيره بزاف، يعني سولت واحد السيد قال لي اكثر من 500 مزرعه موجوده هنايا. شو كي داير هما بنايات صغار بحال اللي كتشوفوا هنايا، دوك القصور وعاد مدخله كاينه من يعني فيها مساجد، قصور، مسابح. هنا كاينه كافيك، هنا كاينه قهوه، هنا حتى كتدخل كاين واحد اللعيبه هنايا تيكريو بيكالاس. يلا نمشيو نوريو. يلا هما البيكالاس اللي قلت لكم اخوتي كيتشكروا ب 50 درهم. بحال انت هادي يا جوج. زوينه هادي جوج البرايس هادي ب 50 درهم. حيت انا بديت تحت فيهم اكثر من هكا. فازك داكشي، انتما كيف ما كتشوفوا كاين الجلسات، يعني جلسات جي بي او كلا مغربيه قدام الجامعه قدام مسجد. يعني هما فاش كيكون هادشي زوين بصح كيكون هادشي واعر يا سلام، يعني جو مع الطبيعه. جميل. مثلا كيف ما قلت لكم هنا كاينه 500 ديال المزرعه، يعني كل وحده بسميه. هذا فاعل الخير كاع ما حطش سميتو. مثلا راه كاينه هي ديك قدامنا، يعني هذه مزرعه لواحد، يعني يقدر مثلا هذه مزرعه وهاد البيكالو كان ما شافنيش داك السيكوريتي غنهزها ونخطف بها نمشيو انا. واو يا سلام، سيري من الله. بحال مثلا هذه مزرعة ديال شي شخص، يعني جو جميل. كنت اقترحت على أشواق بأننا غنجيبو الأكل ديالنا ونجيبو الفراش ونديرو شي جليسة هنا. يا سلام، لكن ما صعب، ماشي سوء الحظ هادشي، راه من حسن الحظ حتى المطر زوين. زوين. راه شي راه جميل ورائع ورائع. يعني داكشي الطبيعة. غادي نحاولوا نساليكم واحد شويه. تبارك الله راه مع 500 مزرعه، ماشي سهله ياك أشواق. صح، نحاولوا نختصر لكم باش ما يجيش الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل. كامل.
جاتنا خوتي الشتا وخرجنا. تبارك الله الرعده اللي كنت كنقول لك قبيله هي عرفتي بان الشتا شي طاوة الحريره ماشي زلات الحريره طاوة الحريره ديري لنا الصوت. لا بغيت الحريره حريره ها هي الحريره. ديما ضروري